الحمد لله الذي جعل منفة ليذكر اسم الله جعل لكل أمة منفة ليذكر اسم الله جعل ما رزقهم من بهيمة الأنعام وعلم التوحيد وأمر بالإسلام الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا مولانا محمدا عبده ورسوله الذي يرسل حين شاء الكفر في البلدان صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ما منع القمر وأن يتعاقب المنوان ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا مولانا محمدا عبده ورسوله الذي هدانا إلى دار السلام الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد أقاموا إقامة الأحكام وبخلوا أنفسهم وأموالهم في سبيل الله فيا لهم من كرام وسلم تسليما كثيرا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر لله الحمد أما بعد فاعلموا أن يومكم هذا يوم عيد شرع لكم ما فيه من أعمال وصدقة سبقت في الخطبة قبل هذا العشر سبق الإسلام وصدق النية وبين تطيبه صلى الله عليه وسلم وجوبها وفضائلها ودهونا أمته من سننه في كتب الفقه مسائلها الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد فقد قال عليه الصلاة والسلام ما عمل ابن آدم من عمل يوم أحب إلى الله من إهلاك الدم فإنه ليأتي يوم القيامة بكلونها وأشعارها وأصدافها فإن الدم يقع من الله بمكان قبل أن يقع من الأرض فطيبوا بها نفسا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد وقال أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يا رسول الله ما به الأضاحي قال سنة أبيكم إبراهيم عليه السلام قالوا فما فيها يا رسول الله قال بكل شارة حسنة قالوا فاصرف يا رسول الله قال بكل شارة من الصروف حسنة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد وقال عليه الصلاة والسلام ما وجد ساعة يعيد ضحية لم يضحي فلا يحضر مصلى الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد وقال ابن رضي الله تعالى الأضاحي يومان بعد يوم الأضحى وعن علي مثله وعتبه من الفضائل يتعلمه من علماء المسائل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم كذلك سخرناها لكم لتكبروا الله على ما هداكم وبشر المحسنين نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له
ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا مولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة من يطع الله ورسوله فقد أشهد أن يعطيهما فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وبارك على سيدنا مولانا محمد وأزواجه وذريته قال النبي صلى الله عليه وسلم أرحم أمتي بأمتي أبو بكر فأشدهم في أمر الله عمر وأصدقهم حياء عثمان وأفضلهم علي وفاطمة سيدة نساء أهل الجنة وحمزة وفاطمة وتبلته رضوان الله تعالى عليهم أجمعين اللهم اغفر للأبرار وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا الله يا أصحابي لا تتخذوهم غرضا من بعدي فمن أحبهم فبحبي أحبهم ومن أبغضهم فبحبي أبغضهم وخير أمتي قرني ثم الذين يلونكم ثم الذين يلونكم والسلطان والنصر وظل الله في الأرض من هذا سلطان الله في الأرض يهانهم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم ولذكر الله تعالى وأجل وأتم وأهم أكبر والله يعلم ما تصنعون